يسلمك. Bonsoir tout le monde, واش راكم؟ ان شاء الله tout le monde va bien، ان شاء الله كامل راكم بخير وعلى خير. شوفوني شحال راني سافا، راني متتفا كاع، راني في الدار، راني نوجد روحي باش نخرج، راني خارجه مع maman اميره. Mais قبل ما نخرج لازم نسقم روحي شوية maquillée، درت le teint، درت واش عرفت فرفشه هذا يهبل، درت ماسكارا بعد نحكي لكم عليهم. ودوكا حان وقت التعتوع، دوشت شفتو غير à peine بال séchoir، mais tellement طلعت لي la racine. شوفوا la racine تاعي كش راهي، donc لازم هنا lisseur باش نهبطوا هاد الحالة هادية ونوندوليو شوية تاني les cheveux ديالنا، surtout هنا la racine بزاف راهي كارثة. شوفوا لازمني vraiment lisseur باش dans quelques jours ان نعاود le soin تاعي، mais دوكا لازمنا un bon lisseur من عند كيمي. Au début حبيت نقول لكم بلي اليوم جبت لكم lisseur à petit prix، تقدروا كاع تشروه، étudiante، عزبه، مزوجه، صغيرة، كبيرة، خدامه، ماشي خدامه، كاع. تعمر هنايا بالماء، طلعوا هذه ونجبدو هذه نعمروها بالماء هيك ديريها غير داخل الكاس هكا تعمر وحدها. حولي البنات كيفاش يليسي، كيفاش يمدلك هذيك la brillance، كيفاش يدور، عجب واو. Même هنايا genre كي ديروا به هادوما الشعرات الصغار، عجب فيلتر يا ناس. انا حبيت ال rendu تاعو واو. شوفوا كيفاش يدور لي شعري منه، شوفوا شوفوا شوفوا، حبيت من الاخر، روعه بومبا. تخيلوا معايا شحال يدير. Imaginez حبيبتي هاد la beauté كامل dans quelques minutes شحال يدير le prix تاعو. Imaginez يدير 365 الف برك، باطل l'affaire de ta vie، يشدك des années et des années. C'est juste دخلي هنا commandez هاد la promo راح تقعد juste 24 ساعة، يهبل ال prix تاعو vraiment باطل. جو هاوليك le lien. حبيت نقول لك تهلاي فيه حبيبتي، جو كي تكملي نحي له الماء ديالو فرغيه، sinon اذا خليتي الماء لداخل ما تخليهش يطول بزاف وبدلي له الماء. بزاف يحافظ لك على شعرك، يعطيك هاد la brillance la souplesse، ما يحرقش les cheveux تاعك تانيت، ما يابيميهمش، و résultat sur place. Voilà هاد la promo تقعد juste 24 ساعة، profitez و commandez. هاو le lien. ما تنساوش تبعوا كامل les stories تاع اليوم مع maman اميره، راح يعجبكم بزاف. يلا على بالي على بالي على بالي دوك يقلعوا كاع الاسئلة. مايا واش كي دايرة ماسكارا؟ مايا شفرتي كنطلع على السما. مايا شوفوا لي شوفوا لي زين، اني دايرة الماسكارا هادي تاع فرفشه، هادي اكتشاف الموسم، اجمل ماسكارا تقدري تلقاها في ال marché حبيبتي. شوفي طول لك شفرتك تاع الفوق تاع التحت، هادي عجب، هذه من بين اجمل الاختراعات عند فرفشه، اشفوا عليها، كابتوريوها، حوسوا عليها هذه الماسكارا واسمها اير اصبروا 7 oil volume mascara، اير ميجا. 7 Oil Volume Mascara، حوسوا عليها. هذه عجب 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 كيفاش طلع، راني حيره est-ce que هادو شوافري bomba. حوسوا عليها صحاباتي. Et pour le rouge à lèvres، toujours تاع فرفاشه، mais راني دايرة هذا ال nude numéro 16، c'est mon préféré. برك انا نزيد له un petit gloss، تقدري تزيدي له gloss، تقدري تخليه mat كيما تحبي حبيبتي. فرفاشه the best ever من الاخر، les produits.